اكيد كلنا طبعا عارفين الابل ايربودز، هي سماعات ابل الجديده، وهو فكرتها ان عندك طرفين من سماعات البلوتوث بتحطها في ودانك بحيث ما تبقاش فيه السلوك او حتى كلاكيع كده يعني تضايقك وانت بتسمع مزيكا، ولكن سعرها مبالغ فيها جدا وهي بتوصل ل 4000 جنيه. وفي ناس اكيد مش هتدفع المبلغ ده كله في سماعه، لان انت ممكن تجيب بيه موبايل او حاجه. فالناس بتبدا تشوف بدايل تانية اقتصاديه اقل منها في السعر، ولكن بيبقى في تنازلات في الجوده بتاعه الصوت وفي تنازلات في الخامه بتاعه السماعات التانية، فما بتبقاش عمليه خالص. ولكن السماعه دي هي اللي بتحقق المعادله الصعبه ما بين انك تدفع سعر اقتصادي وانك تاخد كواليتي صوت عاليه ومحترمه جدا، وهي سماعات الريدمي ايردوتس. سماعات الريدمي ايردوتس بصراحة التصميم بتاعها شيك جدا وكول جدا وصغيرة وكمان خفيفة، بحيث ان هي لما بتقع ما بتتكسرش وتحس ان هي مرنة. وهي كمان نازلة ببلوتوث 5.0 وده احدث فيرجن من البلوتوث. هي اصلا السماعة صغيرة قد كده جوه الباور بانك بتاعها، ولكن بتيجي بعلبة عريضة شوية. العلبة ما فيهاش غير بس كتالوج بالصيني، طبعا مش فاهم منه اي حاجة، وطبعا في كيس اللي هو فيه قطعة بتاعت السيليكون اللي هي بتعزل الصوت. طيب الكواليتي بقى بتاعت الصوت نفسه عامله ازاي؟ الصراحه انا اتفاجئت ان السماعه بالسعر القليل ده فيها ديتيلز عاليه جدا في الصوت اللي انت بتسمعه. بيبقى في احيانا كده مزيكا مختفيه او في الباك جراوند في مزيكا كده معينه ما بتسمعهاش في سماعات كتير، بتسمعها في سماعات معينه. فانا قلت ان اكيد دي بتبقى موجوده في السماعات الغاليه بس، لكن لما توصل انها موجوده في السماعه دي فدي حاجه كويسه جدا بصراحه. بس هي ما بتضيفش بيز زيادة، بمعنى يعني هي فيها بيز حلو جدا وكل حاجة، بس في مثلا سماعات بتزود اللي هو التريبل او فيها بيز بوستر مثلا، وتحس ان الصوت اضخم وبتاع، ولكن بيجي على حساب التفاصيل بتاعه الاصوات او الالات اللي انت ما بتسمعهاش اصلا، او الاصوات اللي هي بتبقى في ليفل قليل. فالديتيلز العاليه بتاعه الاصوات ممكن تيجي على حساب التريبل ده، ولكن لو البيز اصلا بتاع الاغنيه عالي فهو مش هيقلل منه، لكن هو ما بيزودش بيز او بيضخم الصوت زياده. في سماعات تانية ممكن تعمل المعادله الصعبه دي، زي مثلا سماعات الشاومي اير او الاير 2، ودي سماعات بس هي بتبقى فئة اعلى شوية في السعر، لكن الساوند كواليتي اوفر اول حلوة جدا ومرضية جدا. يعني انا اصلا قبل ما كنت بستخدم الايردوتس كنت بستخدم سماعة الريلمي بادز، ودي سماعة صوتها كواليتي حلو وضخم والتريبل بتاعها عالي وكل حاجة. فلما جيت حطيت الريدمي ايردوتس ما كنتش حاسس بضخامة الصوت، بس كنت حاسس بالتفاصيل. ولكن بعد ما اتعودت على الريدمي ايردوتس في اكتر من اسبوع قلت ارجع للريلمي بادز تاني. فطبعا انا اتعودت ان انا اشوف ديتيلز في الصوت ما لقيتهاش هنا، فبالتالي الكواليتي بتاعت الريلمي ايردوتس بالنسبة لي احسن كتير، والصوت كمان بالانسد جدا وحلو جدا ما بين الرايت والليفت. بالنسبة لصوت المكالمات انت بتسمع الطرف التاني كويس جدا وهو بيسمعك كويس، ولكن ده في الحالة العادية. اما لما تكون في حالة الزحام او كده، يعني لو انت مثلا جنبك كلاكسات عربيات كتير، الصوت هيبقى صعب جدا انك تسمعه، او ممكن تسمع ولكن الطرف التاني مش هيبقى سامع صوتك كويس. لكن لو انت مثلا في حتة فيها هوا كتير او كده، لا الصوت بتاعك هيبقى كويس. يعني اكيد مش البرفكت، لكن السماعة مش بتاعت الدوشة كتير. كمان السماعتين دول بتقدر تستخدم كل واحدة منهم منفصلتين، يعني تقدر تستخدم اليمين بس او الشمال بس او الاتنين مع بعض. انت في الاول لما بتطلع السماعتين من العلبة او من الباور بانك بتاعها بتضغط ضغطة مطولة على الاتنين، فاول ما ينوروا بتقوم دايس ضغطة كده كمان زيادة على السماعة الشمال، فيعمل تون كده في السماعة اليمين ان هي توصلوا ببعض. بعد كده بتقوم على البلوتوث داخل عليه هتلاقي اسم السماعة ريدمي ايردوتس ار اللي هي رايت، فبتختارها وتلاقي السماعتين اشتغلوا معاك من غير اي مشكله. اما لو عايز تستخدم سماعه واحده تبقى معاك في الستاند باي كده اللي هو بتبقى حاططها في ودانك عشان بس لو عايز تستقبل مكالمات او كده، فانت تستخدم السماعه الشمال، تقدر تفتحها بس هي لوحدها وتبقى سايب السماعه اليمين في البوكس وتقدر تحطها وتستخدمها في المكالمات براحتك. طيب البطاريه بتقعد قد ايه؟ السماعتين لو هما مشحونين على الاخر بيقعدوا مثلا من 3 ساعات ونص ل 4 ساعات، ده طبعا على حسب استخدامك وعلى حسب علو الصوت بتاعك والرينج وكده. ولكن السماعتين دول مع البوكس بتاعهم او الباور بانك بتاعهم بيقعدوا اجمالي 12 ساعة. يعني تقدر تقول ان لو السماعات بتاعتك خلصت على اخرها
البوكس وممكن يشحنها بتاع من 3 ل 5 مرات على حسب استخدامك زي ما انا قلت. فالسماعه بتقعد معاها في رينج 5 ايام، السماعتين بالباور بانك بتاعهم، فالبطاريه ممتازه الصراحه. طيب بالنسبه للرينج، لو انت مثلا الجهاز بتاعك بعيد عن السماعات، هل الصوت هيقطع او هيشوش ولا لا؟ في بدايه استخدامي لما كنت بحط التليفون في جيبي او كده وايدي بتيجي على منطقه البلوتوث اللي بتبقى في الموبايل اللي هي بتبقى فوق الشاشه، غالبا بيبقى فيه الصوت بيقطع، فحسيت ان في مشكله ان مثلا الرينج بتاعه قليل وبتاع، فانا رحت لابس السماعات ومشيت بعيد عن الموبايل بتاع 5 متر او حاجه، ولقيت الصوت زي ما هو والكواليتي عاليه ما قلتش خالص. كمان كان في فواصل، يعني كنت انا داخل في حته فيها باب وكان في حيطه، فده كان اصلا كفيل انه يقطع الصوت، ولكن الرينج بتاعها مازال شغال. بالنسبه للناس اللي هي بتعمل ورك اوت او بتروح الجيم او كده وبتحب تسمع سماعات، بتقابلهم مشكله، وهي ان لما الواحد بيعرق بتضايق الودان وانت بتلعب، فانت بتبقى عايز حاجه ما تخليش العرق اصلا يزعجك في ودانك. فميزه السماعه دي ان هي ما بتخليش ودانك تعرق، بتبقى ثابته جدا في الودان، تقدر تلعب عادي جدا من غير ما تخاف ان السماعات مثلا تقع او تضايقك او اي حاجه، فهي تنفع جدا قوي للورك اوتس. طيب بالنسبه للجيمنج بقى، السماعات مفيده في الجيمنج ان هي الستبس بتاعتك وانت ماشي، خصوصا في كول اوف ديوتي، يعني خطوات الناس اللي ماشيه جنبك او كده تبقى سامعها بوضوح. الطلقات البعيده والقريبه دي طبعا بتفيدك ان انت تقدر تتفادى المكان اللي فيه طلقات او كده، وده ساعدني ان انا العب كويس جدا الصراحه، غير ان انا جيمر فشيخ اصلا انا عارف. فتجربه الجيمنج بتاعت السماعات حلوه جدا. طيب ايه عيوب السماعه؟ عيوبها ان في حاجه غريبه جدا. دلوقتي انت لو موصل السماعتين بالموبايل ومثلا وقفت الميوزك بتاع 10 ثواني او 12 ثانيه كده، تلاقي السماعه بتعمل ديسكونكت لوحدها وكونكت تاني وديسكونكت وديسكونكت وهكذا، فده موضوع مزعج، يعني مش عارف ايه السبب ان هي تقعد تعمل كده. بس انت لو موصل السماعه الشمال لوحدها بس عشان بتبقى سايبها في ودانك علشان مثلا تستقبل مكالمات او كده، هي شغاله تمام. لكن انا بتكلم في ان انت لما تكون موصل السماعتين مع بعض في ودانك، فدي حاجه رخمه شويه بصراحه، بس انا اتعودت عليها خلاص، وبقى الموضوع مش اللي هو خلاص يعني رخم، بقيت عارف السماعه مثلا لو ريحت شويه ترجع وتفتح تاني فقوم مشغل، فخلاص الموضوع بقى بالنسبه لي عادي، ما بقاش مشكله يعني او حاجه رخمه كده. طيب السماعه دي اسمها ريدمي ايردوتس، دي الرينج بتاع سعرها بتاع مثلا حوالي $26، هو بيختلف من بياع للتاني، وفي مصر هنا بتبقى في رينج 500-600 جنيه، وساعات بينزل عليها عروض قويه جدا. في سماعه تانية نفس شكلها ولكن اسمها مي ترو وايرلس ايربادز، ولكن الفرق ما بينها وما بين السماعات دي هي ان الزرار بتاع السماعات هنا زرار يعني فيزيكال بوتون، زرار بتداس عليه، لكن في المي ترو وايرلس بيبقى الحته دي في الزراير بتاعت السماعات تاتش. لكن طبعا استخدام الصوت او تجربه الصوت الفعليه انا معرفهاش لاني ما جربتش المي ترو وايرلس ايربادز، لكن انا مع الريدمي ايردوتس، ولكن اللي سمعته يعني ان فرق الكواليتي بتاع الصوت مش كبير، لكن هي اصلا الريدمي ايردوتس حلو اصلا، الكواليتي بتاعها حلو جدا لوحدها، فاعتقد يعني الزياده بتاعت السعر دي ما تستحقش. ولكن اللي تستحق الزياده وهي المي اير 2، دي ممكن توصل لرينج $100 او حاجه، فتعمل هنا مثلا بتاع 1600 جنيه في مصري. طبعا هي فيها اعلى وبقى فيها جيسترز جديده او ايماءات جديده، وهي اللي مثلا تشيل سماعه تلاقي عملت بوز او تخبط كده يعمل انسر، هتلاقي ان هي بتديك مثلا ديتيلز عاليه وبتضخم الصوت في نفس الوقت، حاجه كويسه جدا. هو طبعا ال 1600 جنيه بالنسبه للايربودز والجالاكسي ايربودز والحاجات دي هي رخيصه، ولكن ده للي عايز يجيب فئه اعلى شويه من الريدمي ايردوتس. فالصراحه لو جيت على السؤال الاولاني اللي هو هل الريدمي ايردوتس بديل مناسب او بديل اقتصادي للابل ايربودز؟ اكيد طبعا لو عايز منافسه بقى، فالمنافسه هتكون ما بين الاير 2 وما بين الابل ايربودز من ناحيه الفئه السعريه ومن ناحيه الامكانيات، اعتقد هم دول اللي هيخشوا مع بعض في المنافسه. لكن الريدمي ايردوتس كاوفر اول سماعه حلوه جدا على سعرها. وبس كده، دي نهايه الفيديو. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتعمل سبسكرايب للقناه وتتابعنا على حساباتي المختلفه تحت في الديسكريبشن. سلام.